الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. كل عام وانتم بخير ان شاء الله يا رب، صحة وسلامة، ايامكم سعيدة. اليوم ثاني يوم العيد عندنا، نسوي غدانا تمن اصفر وسمك نطبق. حاليا نطبخ التمن. عندي هنا التمن غاسلته ومنقعته زين، محضرة 3 اسنان مال قرنفل وكركم. نبلش نطبخ التمن. خليت الجدر على النار، خليت بيه دهن وحضرت المي مالتي. نبلش نطبخ التمن. ثارمت له بصل اني بهالشكل. وين طلعتوا بالعيد؟ ايش طبختوا بالعيد؟ سولفوا بالتعليقات. هنا شوحت البصل، اخذناه على اصفر اشقر. اضيف له الكركم بهالشكل على مود ينطبع بالتمن. هذا التمن غسلته ونقعته. اضيف التمن، اضيف التمن بهالشكل. اخلي المي يصير فوق التمن، يصعد فوق التمن، هم اللون مالته ياخذ، يستوي على راحته. اليوم غدانا مطبق تمن وسلمكم العافية بنات. تعرفون عيد ومتعلمين احنا على الصيام. زين، احنا حضيف الملح بهالشكل. وعندي السمك انا غاسلته ومنظفته وملحته، بس اقلية وياكم حتى اطبقه ويا التمن. هنا بنات نسوي الحشو. انا ثارمه البوتيتا، غاسلتها وطلعتها بهالشكل بهالشكل. احمس البوتيتا. الحشو انا غاسلتها ومقطعتها بهالشكل، مقصصتها، اقليها للحشو بهالشكل على الطباخ. محضرة عندي كشمش والشعرية وملح وشكر. هنا خاشوقة مال أكل شكر، خاشوقة شاي ملح للحشو. لما يصير شكل البتيتة أشقر أطلعه، بعدين أخلي الشعرية. هنا عندي تمن الأصفر هدرته، وهنا راح أسوي تمن أحمر. هنا عندي تمن عنبر، أسوي لهم تمن أحمر ويا التمن الأصفر، يحبونه كلش يحبونه. هنا حمست المعجون، أضفت له مي قليل على مود يفور شوية، خلينا نخليه لأنه بعد. هنا بعد ما كملت عندي البوتيتا استوت، فاستخدمت الدهن مال البوتيتا نفسيته، خليت بيه شعرية يصير لونها ذهبي. اضيف لها الكشمش، اضيف لها المي والملح والشكر اللي عازلته، وخليها هيلتين. نكمل الحشو مالتنا. هنا عندي الصلصة فارت، وانا التمن العنبر غسلته ومنقعته بهالشكل، حضيفه. نضيف التمن ونيتهدر بسلامة. اراويكم اياه. هنا نضيف له الكشمش شوية ياخذ لون، شوية النفخ الكشمش هاي انها تنحمس ويا الشعرية بهالشكل. ما نخليها تتأخر، الكشمش ما يحب تأخير. البتيتة ما استوت الشعرية والكشمش بهالشكل، نخلطها. هنا جهزت عندي، جهزت بهالشكل. بهالشكل هنا عند التمن الاصفر استوى بهالشكل. شوف حبايته شلون نثر. انا ضفت لها ثلاث حبات قرنفل، اللي هن القرنفل، حبة البسمار يسموه باللغات اللي السوريين، اللبنانيين وغير دول. زين، بهالشكل كامل عندي. وهنا التمن الاحمر كمل عندي هماتين، اشيلهم من الطباخ. هنا عندي سمجتين كبار تبلتهم بالكركم والفلفل الاسود. هذا فلفل اسود وكركم تبلته، غير التتبيل احسن من الكركم والطحين. يعني عندنا التمن الاصفر والتمن الاحمر، لازم التتبيله تختلف. اضيف الزيت على مود اقلي السمك بهالشكل. السمكات التبلة صار لهن ربع ساعة، هيك 10 دقايق. كل شي عندي جاهز، بس اقلي السمك واثرم الزلاطة. بهالشكل خليت اول سمكة تستوي من الوجه، بعدين اقلبها على الظهر وارجع لكم. وعندي هذا التمن الاحمر استوى بهالشكل، كنت مهدرته، استوني طفيت عليه النار فاستوى. هنا قلبتها هاي السمكة، ذيك السمكة استوت عندي. جهزت عندي السمك والسلاطة كله، الحمد لله والشكر. وهنا كمل غدانا، وساهمنا وساهمكم العافية. متابعيني، إن كنتوا بنات إن كنتوا شباب، أهلا وسهلا بكم. اللي ما متابعني خليه يتابعني، ولا تنسون ال like والاشتراك.